أبلة فاتن خلاص قامت بالسلامة يا دكتور. انسى بقى الموضوع ده عشان خاطر هبة وعشان خاطر أبلة فاتن كمان. طب قولي لي بيني وبينك ايه اللي حصل؟ حول العربية ده. طب انتي مشيتي من المستوصف ليه؟ أنا ماليش دعوة بأي حاجة، أنا اللي قدرت أعمله عملته عشان خاطر أبلة فاتن. ايوه، عملتي ايه بقى عشان خاطر أبلة فاتن؟ لا العربية عربيتي ولا اللي عملت العملية تبقى أمي، فأنا مش هحكي لك في اللي ماليش فيه. كويسة؟ الحمد لله. الحمد لله. سلمتيلي عليها؟ مش ملحقة والله يا عم نايم. طب ينفع ادخل بس ابص عليها؟ هي تعبانة مش قادرة تستقبل حد دلوقتي، معلش. ماشي. بقول لك ايه يا هبة، بيقولي والنبي اللي جايين الزيارة ما يجيبوش ورد والشغل الفاضي ده، ما ينفعش، دي رعاية. أصل زمايلي قالوا لي إن في حد قليل الذوق خاب على كبر متصابي جايب بوكيه ورد، فكان نفسه جاي جروبي. ده حد بيفهم. ده حد هبل لبسنا كلنا في الحيط. انا هخرج اشرب سيجاره بره. عايزه حاجه يا هبه؟ ربنا يخليك يا عمو، متشكرة. حاطط كارت جاي يتقدم. ايه خيرية ده، حرام عليكي. اسكتي خالص يا هبه، انا مش طايقه نفسي، انا بسبب النطع ده محوجه لي اللي يسوى اللي ما يسواش. طب انت لقيتي شغل ولا لسه؟ هو اديني طالعه هو رئيس التمريض. العيله عايزين دروس في العربي والانجليزي والعلوم والحساب. طيب انا هدور لك. تدوري ايه؟ انت اللي هتديهم الدروس وانا معايا فلوس ادي كل ده؟ لازمتها ايه بس كل الدروس دي خيرية؟ عيالي اغبياء، اعمل ايه؟ والله العظيم لما طلعوا دكاتره لموت نفسي. ما تقوليش كده بس على نفسي. ان شاء الله ربنا يحلها من عندك. يا رب.